أهلا بيكم مرة تانية في السيزون الجديد. المرة اللي فاتت عيطنا وبكينا وعملنا حاجات كتير. تعالوا نغير المود شوية ونبدأ سيزون مليان بهجة، بس برضو في نفس الوقت في شوية عبر هناخدها، في شوية رسائل. تعالوا نبدأ أول حلقة معانا حكاية مثل، ده عنوان السيزون بتاعنا. وتعالوا نبدأ معانا بأول مثل هناخده. رجعت حليمة لعادتها القديمة. في ناس مهما غيرت شكلها هتفضل جواها نفس الحكاية، ناس تمشي على العهد ويكسروا العهد مع أول نسمة هوا، وناس تحاول تبدأ من جديد بس دايما ترجع. الحلقة دي عن واحدة مشهورة جدا، مش ممثلة ولا مطربة، دي ست قديمة جدا سابت لنا مثل ومشيت، بس احنا لسه بنكرره لحد النهاردة. رجعت حليمة لعادتها القديمة. يلا بينا نشوف أصل المثل والحكاية. المثل ده أصله قديم قوي، بيرجع لأيام العرب قبل الإسلام. حليمة كانت زوجة واحد من أسياد العرب زمان اسمه حاتم الطائي، اللي هو مثل الكرم نفسه. لكن مرات حاتم حليمة كانت عكسه تماما، بخيلة بتحب تمسك القرش، وكانت لما تيجي تطبخ تحط السمنة بإيديها بالعافية. تخيلي واحدة بتعمل الطبيخ بالسمنة، لكن كل شوية تقول كفاية كده وتكتم على نفسها. وكان حاتم يقول لها زودي يا حليمة السمن يخلي الأكل أطيب، وهي ترد عليه ما هو الطيب يروح في بطن ناس مش مقدرين. لحد ما في يوم ابنها الوحيد مات. الصدمة كانت بجد عنيفة لدرجة إنها اتغيرت فجأة وبقت تسوي الأكل بحنية وتحط السمن من قلبها كأنها بتحاول تطبخ له هو اللي مشي. الناس استغربوا جدا وقالوا دي حليمة رجعت بس بشكل تاني. بس التغيير ما استمرش. حليمة لما هديت شوية رجعت تاني تبخل وتقلل وتشد ايديها على السمنة، ومن هنا طلع المثل رجعت حليمة لعادتها القديمة. طيب وليه ده بيحصل؟ المثل مش عن حليمة بس، هو عننا كلنا لما نحاول نتغير بس نرجع لنفسنا القديمة. ليه ده بيحصل؟ لأن التغيير الحقيقي مش في السلوك بس، التغيير الجذري لازم يبدأ من النية ومن القناعة. لو حليمة حطت السمنة عشان بس الزعل، يبقى أول ما الزعل يروح هترجع تمسك تاني، وده اللي بيحصل معانا كلنا. تيجوا ناخد أمثلة من حياتنا على الموضوع ده. صاحبك اللي كان بيفكر يبطل كذب ولما اتزنق كذب تاني وقال دي كذبة بيضة. واحدة كانت بتحاول تفك التعلق بشخص مؤذي، وبس أول ما قال لها وحشتيني رجعت له كأنها ما عرفتوش قبل كده. حد حاول يبدأ صفحة جديدة مع نفسه، رياضة، عبادة، دايت، تنظيم وقت، وبعد أول خروجة قال هنبدأ بكرة. في كل الحالات دي رجعنا تاني لنفس النقطة. أكيد في رسالة من المثل ده، وفي حلقتنا دايما مع كل مثل هناخد رسالة. رسالة النهاردة إحنا مش بنسخر من حليمة ولا من اللي بيرجع لعادته القديمة. إحنا بنفهم إن التغيير مش موقف، التغيير ممارسة مش قرار، التغيير استمرارية. كلنا جوانا حليمة صغيرة، بس الفرق بين اللي بيكمل واللي بيرجع هو إن واحد بيقاوم وواحد بيستسلم. ومفيش حد معصوم، لكن في حد عايز يكمل وحد بيدي نفسه أعذار. في ختام حلقتنا لو رجعتي أو رجعت ما تزعليش من نفسك، بس اسألي سؤال واحد، هو أنت رجعتي لأنك مش قادرة ولا لأنك مش عايزة؟ دي كانت حلقة رجعت حليمة لعادتها القديمة من بودكاست حكاية مثل. معايا أنا نانا جمال. ما تنسوش تتابعوني على فيسبوك ربع ساعة عقل مع نانا جمال، أو انستجرام mind1515. ولو بتحب تسمع يوتيوب تابعني على حروف مسموعة. استنوني الحلقة الجاية وهنتكلم عن الناس اللي بيعملوا من الحبة قبة، وليه أوقات بيكون التهويل وسيلة هروب مش ضعف. أشوفكم الحلقة الجاية. سلام مؤقت.